سلامات أمني لما أنت مدى أوسوشال مدى زازارة بخوين زلا إرترا بزلما أنت على 8.4 مليون دولار كم زرخبت إرترات ناي 8.4 مليون دولار لوخ كبر أمباسادر علي إبراهيم أحمد أمباسادر هاجر إرترا بهاجر قطر كم أول إرترا بالتسنة نغرنا أفريقيا يقول إلا أزي من كالتنا اللونة سكع موداتا مسانا سنة مكتسال سلام فتوات فلما لايك እንዳገበርኩም سبسكرايب ዘይገርኩም ከዓ سبسكرايب እንዳገበርኩም ሃናጽ ሓሳብ እንድሪእቱን በትኮመንት እንዳገረፍኩም ሓድሽ ጽዋና መደብ ስለ ዘሎ ስካዕ መወዳታ ምሳና وفراي أفريقيا أتبرع خاطق تخدين كم قوي خاخي ساعات يابك مع تبر خسادنا أيتال خاودنا هاي ما ناسنا لجلو وطلنا ويلا أفريقيا متوبة لحم تقو تخدينكم قوي خم كيدو كندنا يجي عدمي هاكم أليان توليد الثمانية جهرة قلوتكم ساعتكم يقني ماني ناجو قلوتنا قلوتكم منايقوا نخيدنا فلمانا فيديو سودان بدرونن بصر درونن بتعم تفلاتيتنا هون تغدلا أو حدا ورحي سلسته دروننا إثيوبيا مودق مالت عبي نجار سلزخانة زيت راح يكونن سراوي السودان نبرت عخات سلزلو لعلو عزازي ناي RSF إيده والله زون الرجاجيتنا يوينا صيلو محاورة ميدا ثلاثة أفا أين نقرب نحنا الرجاجيتنا خبايا فاحتيرنا رغيبنا أين نقرب ركليو بالطعمي تأماني يماناي إيد زبالنا يا ريسيف زنا رقم مخانو إذا عزازي حميتي بتعمل خالص تأمامنا اللهم أولاد سراويتو عززتي سراويت حدا خم مخانو تناجر الله أب كل الدمازين زبال ايو مختل عزاز كوري نيرو جن لك كم ناي كورات عززتي كم ناي ارمتات عززت زقطرو زنبره ايو كوماندر آدم أحمد يزبال كوماندر آدم أحمد زتري وزلهمي بتعمي زت أمامنا اللي ينيري يمزولو إننا إيده والله أو سمونزي مالتيو كرمي سلسة معلتي إيده زمرحي سعون تفتار خمس نبرة ولا politically ون politica ورديتو ناي military رديت راح تيكونه politica ورديتو ون بتعم سلسة أمامنا اللي يو زما خرانيرو وبرشنات كاير خلو كافتم العلوت عزز تزولن بالعلي بتعمي نزي سمع خمس نبرة ون يجلس ناي عرب ميدياتاتون مزرارة بخوينو خمس قناة أبوش تسراويت حميتي ننو علم بخبابي ببورت السودان قص يهم نسخهم يبدأنهم بزل عليهم نسخهم يبدأنهم عينت ناي كبابي ناي بهير سب مالتي ناي بهير سب عينت نحنا بهير سب النولو كوما عينت جونس كم استفترة عززتي خمزي زول عززتي إيدهم ناب سراويت السودان ما هوم طرح انت يكونه ترى سراويتون يبتونو خمزلو يقلص الله زي زوتنا زل سراويت نعود راح يكون التحساسي و نيتيبيا ون عم سلازة التحساسة ويلي كندزيو خفتر دي تواهيلو عززت سراويت إثيوبيا نابناي حميتي كامتات كيدوم أب فلاي أبناي بنشانغول كبابي عززت سراويت إثيوبيا كيدوم كتنا خرو قبلو مسؤون كمخرو كنز مكرو سراويت إثيوبيا ون منعسى يسلطينو يهوو خمزلو بدنبيس كعمود داتا خمس حجزو نا يونايتد عرب إماراتس دفيت حزوني قصل كمزلو زياتهم يقلصو زيو فرستريشن مستفترة سراويتي بتونو خمزلو حد عزازون ناس سعود عرب كيدي إبز حلفة بايزوي زيهم قبرو خلو بتاعمي فرستريشن سلستفترة مبتتان سلستفترة فتناي سودان تقاومتي ناي حميتي RSF سبحالو إثيوبيا بتاعمي التحساسي بوا خمزلو يرى الله التحساسي بواخن بالكلنا أسرع عليه السودان أفتصم دزل أكاليا سلازي سودانن تقرأين سودانن إيرتران تعام طبوق رخب سلازل لون التريجن ناب سلام كملس يغليو بدليت أبي أحمد زي قصة يغليو سلاز أبي أحمد نفس قاعد أتيلو كلته أبي أحمد نفس قاعد أتيو مالت يونايتد عرب إماراتس نفس قاعد أتيا مالتي سراويت حميتي تبتينهم مالت سراويت يونايتد عرب إماراتس تبتينهم مالتي ناتو يونايتد عرب إماراتس نزيهم كلتيهم حذاءات ريجن تحمصة زلا بسودان الفاش كان مركب بإثيوبيا أنت شنيفة أنت سعيرة
حمران توسن ناي أمحارة مريتن حويسا مسألة فاشكا حويسا ناي مقو حسنا ترقاق صلو خناتاتنا من متشاوي تناي يونايتد عرب إماراتس قعزو ناي معدن ناي كالي أزيتو نبعلهم رابحة يمزخدو وزلو مالتي سلازي حميتين أبي أحمد انت سعيرهم مالت نيونايتد عرب إماراتس أبي حدقهم مخانو سلستفلته ناي درون معاتي متصلو كمتو قدما يقول نقر وزنبرنا حزوني غتصلو ناب بحر دار ناب كالوت ناي درون بيزات ناي إثيوبيا بومباتات انتي رفناي درون قنبلاتاتون يغتصلو زبل مردات أيضا لنا اتفراستريشن جن أبي حميتي طرح تيكونا أبي أحمد ون كمستر أيه إيوتو مرداتنا مالتي كالي ጋሻው ውን ስለዘለኒ ብድሕሪት ኣሎ ተስፋ ልደት ይሪአካ ኣለኹ እየ ክትወካ እየ ክልቲአን ክንሪአን ማለት ንዓኻውን ከይሕዘካ ኣብዚ ሕዚ ዝገለፅክዎ እውን ሓሳብ እንተሃሊካ ክትህብ ትኽእል ኢኻ እንተዘይኮይኑ ጌታቸው ረዳን ፃድቃንን ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ኣብ ዝለምቅነ ዝሕለፍዎ መልእኽቲ ኣሎ ሕዚ ኤርትራን ትግራይን ሰላም ፈጢረን ኣብ ዝኸዳሉ እዋን ኤርትራን ትግራይን ሰላም ፈጢረን ማለት መሪሕነት ትግራይን መሪሕነት ኤርትራን ሰላም ፈጢሮም ማለት ህዝቢ ኤርትራን ህዝቢ ትግራይን ሰላም ስለዝደሊ ሰላም ንኽንረክብ ኣብቲ ከባቢ ናይ ልምዓትን ናይ ሰላምን ምንቅስቃስ ተዘይኮይኑ ኩናት ዝበሃል ድምፂ ኩናት ከይስማዕ እዩ ዝኽየድ ዘሎ ኖ ኩናት ተዘይተፈጠረ ዝብል ዝዓይነቱ እዮም ክዛረቡ ቀንዮም ብዛዕባ ኤርትራን ብዛዕባ ትግራይን ማለት እዩ كماونا تزلزل فيديو خنكد كلنا توماس حونا بزعبه اللو هنتات حد حساب زهابو له سكن اكاتاتل من اسي تግራይ زحال يلو مني نزا فيديو زي اسك نسمعيا قفاف تግራይ اللو تيلنا ناي فيدرال حيلخه تكسر حلو ابي معقوي يمزلو بباصات يمزلو ببلين يمزلو تግራይ او ان حلوه ناي فيدرال حيلي ورمكلاك يزاتولو سعريته زغبر امبار بዛ فيديو زي مسرت منسي تግራይ ኣብ ክልተ ሓይልታት ተቆርቂሩሎ ማለት እዩ እቶም ኣብ ትግራይ ዘለው ምናልባት በቲ ዘለህሉ ኩነታት ምክንያት አገዲዶም መሰልፍዎ ስለዘለው ናብ አዲስ አበባ ይሃድማሉ እቶም ኣብ አዲስ አበባ ዘለው ተጋሩ ድማ ንፌደራል መንግስቲ ፌደራል መንግስት እንታይ ዝገብር ዘሎ መዓልቲ በአውሮፕላንን በአውቶቡስን ሲ ትግራዋይ መንእሰይ ናብ አዲስ አበባ ይመጽእ እንዲ ዘሎ ስለምንታይ ናብ ፌደራል መንግስቲ ሰራዊት ዘየሰልፎ ይብሉሎ መንዳይ ሓላይ ሕጂ ከምዛ ዓይነት ኩነታት እንድሕራሉ ተመንእሰይ ትግራይ እንታይ ክገብር ዘለዎ ትግራይ ይግፈፍ እንድሕራሉ ኣብ አዲስ አበባ ከአዘለው ተጋሩ ንፌደራል መንግስቲ ሰራዊት ምእንት ክኸውን ፌደራል መንግስቲ ስቃይት በል ገፊፍካ ሰራዊት ግበሮ ይብሎ እንድሕራሉ ዝመንእሰይ መማቱ መጥፋኡ አመሬቱ ዶ አያሐይሽን ንሕና ኤርትራውያን ናብ ትግራይ ክንሰግርን ከለና አሜሪካ ካናዳ አውሮፓ እንኸደሉ ዝተፈላልይ ዕድላት መለስ ዜናዊ የዳልወልና ነይሩ መንእሰይ ትግራይ ካብ ትግራይ እንተዳ ግፋ ፈሪሑ ያሃድማሎ ፌደራል መንግስት ስለምንታይ ናብ ሳልሳይ ሃገር ክከይድ ዝኽእለሉ መንገዲ ዘይጣዓምሉ ኣብ ትሕቲ UNHCR ንኽነብር ዘይገብሩሉ ዝሞ አይከውንን ፍጹም አይገብርዎን መንእሰይ ትግራይ እንተበቲሲ ክጠፍእን ክምብርከኽንሲ